خطيه بس شوفوا هاي البزازين شلون كسرن قلبي، والله فدي قهرا والله العظيم. يعني لا قصة تصوير ولا هاي. هسه قررت راح اجيب لهن حليب واحط لهن مي، الله يكون بعونهن. خطيه باع شلون جاي لعبن، يا سبحان الله. الله شاهد، بس قلت للحجيه والله لقيته جاهز. يابا والله العظيم فدي قهرا من اشوف هنيك، اشوف الاطفال. يابا جبت لكن حليب، تعال حبيبتي، تعال تعال. والله خطيه هاي نانا عايشات جو البرميل من الحار. كل من عنده بطرمتهم او بحديقتهم بزازين صغار خلي يدير باله عليهن. خطيه هاي حطيتهن الحليب، بس شوفوهن سودة علي، والله العظيم كسرن قلبي. الف عافية هني ومري. كل من بطرمتهم او بحديقتهم بزازين صغار خلي يدير باله عليهن، يجيب لهن حليب مي يوكلهن. ارحموا ما في الارض يرحمكم ما في السماء.